كلمات الشاعر غازي بن مهدي الخراصي، أداء عبد الله متروك. يا جزي حضر جزيل المكاتب بيوت شعر عالي مستواه، هالمرجلة تبغى لها واحد ذيب، ما هي بن اللي لا بغاها لقاها. يا هاجسي حضر جزيل المكاتب بيوت شعر عالي مستواه، المرجلة تبغى لها واحد ذيب، ما هي بلا اللي لا بغاها لقاها. ذيب تعلى فوق روش المراقب اللي فعوله بالمراجل حماها، ما يحسب حساب الخطر ولا صعيب، لا يحسب الدنيا تلف برحاها. الدنيا العنا فيها دروس وتجاريب، الله يكفي شرها معبلاها. هو الجود والماجود ميزة الطيب، ولا المكارم ما تشح بعطاها. روس الرجال اللي توفى المطالب، يعطي بمنبعها ومطيب نباها. ولا شياب قلاش كل عذاريب، ما هو بوي المرجله لا بغاها. هذا كلام الصدق ما فيه تكذيب، من شاعر صاغ البيوت وبناها، واختمها من دون شك ولا ريب، المرجله صعبة على اللي يباها. واختمها من دون شك ولا ريب، المرجله صعبة على اللي.